الفصل السادس: عصر القردة والإنسان الناقص. الرئيسيات هي أرقى اللبونات، وتشمل القرد والنسناس والليمور، قرد مدغشقر، والميمون والبابون أي القرد الأفريقي، ثم القرد الراقي الذكي كالغوريلا وشمبانزي. وكانت تعيش في الغابات، وقد بدأت أسلافها الأولى منذ 40 مليون سنة، ولم تخلف لنا الرواسب إلا قليلا منها. وقد وجدت الأسلاف البدائية لهذه اللبونات في الزمن الكينوزويكي الحيواني، أي منذ 40 مليون سنة، وحين انتهى الصيف العالمي العظيم ومدته ملايين السنين، تلاه صيفان عظيمان آخران، أي زمنان حران، وهما صيف المستنقعات الفحمية وصيف عصر الزواحف. وبعد هذا انحرفت الكرة الأرضية نحو عصر جليدي، وكان فرس البحر يتمرغ في أرض مخضرة خصيبة ريانة، وكان نمر أكبر حجما من نمر اليوم، أما نابه فكان كالسيف حدا. ثم أعقب هذا الزمن عصر عبوس بارد، تلته عصور أشد منه، فانقرضت أنواع، وأعد فرس البحر والماموث ثم الحيوان الذي يعد ابن عم الجمل أنفسها لهذا الطقس البارد بما كان يكسوها من الصوف. هذا هو الجبون والأورنج أوتان من القردة العليا التي تستخدم في المسارح، وهي ضخمة الدماغ قلما تمشي بأيديها. 1. عصور الجليد الأربعة. هذا ويقسم الأرضيون طوار الجليد إلى 4 عصور، يتخلل كلا منها فترة من الدفء والاعتدال. فأما عصر الجليد الأول فقد انقضى منذ 600 ألف سنة، في حين أن عصر الجليد الأخير بلغ أقصى مرارته وشدته منذ 50 ألف سنة. وقد ظهر الإنسان الأول، الإنسان الناقص، في خلال ذلك الشتاء العالمي الطويل، أي العصر الجليدي، كما ظهرت معه وقبله قردة فكها وعظام ساقها قريبة الشبه بأمثالها في الإنسان. هذا ويدرس معهد تنيريف في جزر كناري طباع القردة قريبة الشبه بالإنسان الناقص. لم يخلف ذلك الإنسان الناقص في أوروبا منذ مليون سنة عظاما بل أدوات كالأحجار الصوانية التي شقت وشحذت لتصلح للطرق أو الحث أو الحرب. وأطلق على نقطة إيوليث أي أحجار الفجر هذه الأدوات اسم. 2. الإنسان القردي سائر. أما في جاوا فقد وجدت منذ أكثر من 50 سنة في ترينيال قطعة من جمجمة، لأن وعاء دماغه أكبر مما الإنسان القردي، وبعض الأسنان والعظام لما يمكن أن يسمى يوجد لدى أي فرد، كما أنه يبدو أنه كان يستطيع السير منتصبا، ومن أجل هذا أطلق أي الإنسان القردي سائر. وكان بتي كانت روباس إيريكتاس الأرضيون عليه اسمه. هذا الدكتور أوين دون والهولندي الذي كشف بعد إذن عظام فخذ إنسان جاوا كاشف. إنها دليل على صحة نظرية الحلقة المفقودة. إليوت سميث متحجرا يقول عنها: 3. إنسان هايدلبرغ. وكلما ابتعدنا عن ذلك العصر وضحت لنا المعالم التي خلفها الإنسان الناقص، الإنسان القردي السائر أو المنتصب، فنعثر على أدوات أكبر عددا وأدل على المهارة، وخاصة منذ 4 مليون سنة وما بعدها، فقد وجد في غور رمل مطمور في هايدلبرغ عظام فك لشبيه بالإنسان من غير ذقن، أثقل وزنا من فك الإنسان الحقيقي وأضيق، الأمر الذي يدل على أن نطق ذلك الإنسان لم يكن واضحا. وعند العلماء أنه وجد قبل هذه المدة وقبل وتنوعها كالمثقاب والمقشطة والسكين والرمح والسهم والبلطة. 5.
الإنسان النياندرتالي منذ 50,000 سنة أو 60,000 في عصر الجليد الرابع كان هناك إنسان خلف جمجمه وعظامه وأدواته، وعرفنا أنه كان يستطيع أن يوقد النار، وكان يسكن الكهوف ويلبس الجلود. أما فكه فقد كان ثقيلا وبارزا، وأما جبهته فكانت منخفضة جدا، خطوط حاجب عينيه عظيمة جدا، ورقبته لا تستطيع تحرك إلى الخلف، وإبهامه كانت إلى جانب، أصابعه غير مواجهة إياها، أي على نقيض إبهامنا، وكان رأسه لا يتجه إلى فوق بل أماما، وأسنان وجنتيه كانت فاصلة لإنسان هايدلبرج وتحتا، وعظام فكه من غير الذقن أي مماثلة، أكثر تعقيدا من أسناننا، فلم يكن لها أنيابنا طويلة. أما جمجمته فتماثل جماجمنا، ولكن مخه كان أكبر من الخلف وأوطأ في مقدم الرأس. أما كفايته العقلية فتباين كفايتنا، وهو في الجملة لا يعد جدا لنا. وقد وجدت جماجم هذا الإنسان وعظامه نقطة النياندرتالي وبالإنسان النياندرتالي في أوروبا، ولهذا فقد لقب نياندرتال. وكان الطقس مختلفا عن طقس أي أبرد، فقد كان الجليد يغطي شمال أوروبا إلى نهر التيموس وأواسط ألمانيا وروسيا، ولم يكن هناك قناة تفصل الأراضي البريطانية عن فرنسا، وكان البحر المتوسط والبحر الأحمر وديانا عظيمة ذات بحيرات، وكان هناك بحر داخلي يبدأ من البحر الأسود مجتازا جنوبي روسيا إلى آسيا الوسطى. وكان الطقس المعتدل لا وجود له في إسبانيا وفي أوروبا، وإنما كان يبدأ من شمال أفريقيا. وفي المدرجات الباردة وأوروبا الجنوبية كان نبات المنطقة المتجمدة قليلا متفرقا، وكان يتجمع أنواع حيوان صعب المراس كالماموث ووحيد القرن المكسوين بالصوف والثيران. إنسان نياندرتال يهيم على وجهه يأكل ما يحصل، فالنياندرتال والإبل، وكان عليه من الحب والفاكهة والجذور، إذ إنه كان في الأصل نباتيا، وإن كان يتناول قليلا الصيد الصغير، ولم تكن أسلحته في الجملة لتصلح للفتك بالوحوش، وإن كان يستخدم الرماح في الهجوم عليها في المعابر النهرية العصية، أو يفتح الحفر لكي تهوي إليها الضواري متتبعا قطعانها متغذيا بموتاها، غزير شعر الجسم، وأن نظراته كانت غير إنسانية، وأن النياندرتالي ويبدو أن قامته لم تكن تمة الانتصاب، وأن مفاصل يده كان يستعين بها إلى جانب إقدامه حين يريد القيام، وأنه كان يسير منفردا أو مع جماعته، ويبدو من تركيب فكه أنه لم يكن يستطيع النطق مثلا. وقد عاش طويلا في أوروبا في خلال ألوف السنين. 6. إنسان شتاينهيمر في المنيا إلى العثور على بقايا عديدة من وارثنبورغ، وقد وفق معهد التاريخ الطبيعي ستوتجارت عصر ما قبل التاريخ، فقد وقع مدير المعهد الدكتور بركهيمر في ضواحي إنسان الألمانية على جمجمة يقدر عمرها ب200,000 سنة أو 300، أطلق عليها اسم، وتشبه جمجمة إنسان نياندرتال في بروز قاعدة الحاجبين وسعة المنخرين شتاينهيمر، وضخامة الفك الأعلى، وتختلف الأولى عن الأخيرة في أن زاوية الوجه أدنى إلى زاوية وجه على مقربة من بركهيمر الإنسان الحاضر منها إلى الوجه النياندرتالي. كذلك كشف الجمجمة بقايا فيل من أفيال أوروبا قبل نهاية العصر البليستوسيني الجليدي. وعند
أن الجمجمتين لسلالتين من البشر من جد واحد لم يعرف بعد. بركهيمر. 7. إنسان روديسيا. وبعد زمن بين 30,000 و35,000 سنة، أي بعد أن زاد الطقس دفئا، ظهرت كائنات بشرية أذكى وأعرف بالحياة وأقدر على النطق والتفاهم والتعاون، زاحفة من الجنوب أو الشرق إلى دنيا النياندرتاليين، طاردة إياهم من كهوفهم أو مبددة لهم، متغذية بالطعام الذي كانوا يتناولونه. ومن المرجح أن تكون هذه الكائنات من دمنا وقرابتنا، أي أصولا للإنسان الحقيقي، فإن وعاء مخ أفرادها وإبهامها وعنقها تماثل ما تدل على جريمالدي وكرومجن لدينا من ذلك المماثلة كلها، فقد وجدت جماجم هذا. ثم إن قطعانا من الجياد أخذت تظهر في المدرجات حالة محل أيل فرنسا وإسبانيا، وأصبح الماموث نادرا في جنوب أوروبا عديم الوجود شمالا، على أنه قد وجدت في صيف 1921 جمجمة، وإلى جانبها أجزاء من جمجمة أخرى في جنوب أفريقيا. وجاء الفحص دالا على أنه كان هناك إنسان آخر بروكين وبين الإنسان الحقيقي. أما وعاء مخ الإنسان الآخر فيدل على النياندرتالي وسط بين أن مخه كان عند مقدم الرأس أكبر من النياندرتالي وأصغر عند الخلف مما عنده. والجمجمة منتصبة على العمود الفقري كما في الإنسان التام، وإن كان يبدو أن الوجه كان مماثلا لوجه القرد وأن خطوط حاجب العين غزيران، وهناك خط بارز في وسط نقطة إنسان روديسيا الجمجمة، وهذا هو الإنسان الذي أطلق عليه اسمه. وقد عثر الدكتور دارت أستاذ التشريح في جامعة ويتواتر ستراند في جوهانسبرغ على أدوات من عصر الحجر في روديسيا، وهذه البقايا تدل على أن سكانها كانوا يجمعون المنجنيز تحت إشراف المصريين الذين يرسلونه إلى مصر، وتستعمله المصريات في الزينة وتزجيج الحواجب. 8. إنسان بيكين وترنسفال وبلتدون وكينيا وفلسطين. أبانت الأحافير عن بقايا عظام وهياكل في جهات مختلفة، فوجدوا من هذه البقايا في بيكين. وقد كان يعيش فاصلة إنسان بيكين ما يدل على وجود إنسان قديم أسماه العلماء أخيرا في مرتفعات الصين في بداية عصر الجليد الأكبر، لأن المرتفعات كانت خالية من الجليد، وكان هناك جماعات بشرية منتشرة في آسيا ومتفاوتة التطور. وعند دكتور فيدنر الألماني أن إنسان بيكين من أكلة لحوم البشر، لأنه وجد بقاياه في كهف صيني مع بقايا 24 من الصغار، وفي الهند بقايا عظام من عصر البليوسين، ولكن ليس معروفا هل هي للحيوان أو للإنسان. وفي جاوة آثار تشير إلى أن الإنسان كان حيا قبل عصر البليستوسين، وقد سمي نقطة إنسان جاوة. أما إنسان التورنسفال وهو المسمى باسم موطنه، فقد وجد الدكتور برون مدير متحف تورنسفال بقاياه مطمورة في إحدى مغارات بريتوريا، فإذا الزاوية الوجهية للحلقة وبقايا الأسنان أقرب إلى الإنسان منها إلى القرد. وهذا الإنسان ترنسفالي كان في عصر الحجر الأولي. هذا وقد وجدت في كل من بلتدون وكينيا وفلسطين بقايا عظام وهياكل بشرية. نقطة إنسان فلسطين وإنسان كينيا وإنسان بلتدون، فأسميت على التوالي باسم. ولما كان التنقيب عن بقايا الإنسان الناقص والإنسان التام القديم لا يزال جاريا، كان من غير البعيد أن نعثر على أنواع أخرى للسلالات البشرية